الطالب أول ما بيطلعوا من مرحلة المدارس والثانوية العامة وبيدخلوا على الجامعات وجو الجامعات، يمكن تبع إحصائية أثبتوا أن أعلى نسبة رسوب بتبقى موجودة في السنة الأولى في الجامعة، وده نظرا اللي بيشعر به الشباب من اختلاف في نوع الدراسة. عشان كده في مبادرة قام بيها مجموعة من الشباب بعمل كبسولة لطلاب السنة الأولى. يا ترى ايه هي الكبسولة دي وايه هي أهميتها، ويا ترى جت لهم كمان الفكرة منين؟ كل ده هنعرفه النهارده من خلال لقائي بضيوفي اللي موجودين معايا النهارده، وهم محمد عباس مغاوري مشرف القائم على المشروع وطالب كلية العلوم، أهلا بك. وايضا ايمان محمد علي مشرفه قائمه على المشروع وطالبه بكليه اعلام، اهلا بيكي. اهلا. واسراء امين مشرفه قائمه على المشروع وطالبه بكليه اعلام، اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. يعني عايزه اعرف بقى منكم بالظبط كده الفكره جات لكم منين، او فكره المبادره دي جات لكم منين؟ اولا فكره المبادره بتاعت الكبسوله جات لنا من المعاناه اللي بيعيشها الطالب الازهري، لان احنا كنا زيه بالظبط خارجين من الثانويه مش عارفين اي حاجه وداخلين الجامعه، فاحنا حاسين بالمعاناه اللي هو بيعيشها، فحبينا ان هو ما يقعش فيها. فعملنا مبادره اسمها الكبسوله، ان احنا نعرف الطالب الازهري ايه هي الكليات اللي هو هيخشها، ايه الجامعه، كل حاجه عن الجامعه. بنديله كبسوله صغيره، فايل كده بنعمله صغير، بنديله معلومات عن الكليه اللي هو بيطلبها. واحنا كنا شغالين على 8 كليات منهم بنين وبنات. معلومه طبعا ان البنين غير البنات، فاحنا شغالين على 16 كليه. طبعا كثرت الاسئله كتير قوي عن بعض الكليات، فاحنا زودنا الكليات اللي طلبت مننا عليه بس. ودي اهميتها بالنسبه للطالب، ان هي ترفع مستوى الطالب وتنهض بمستوى الازهر. تمام. طبعا يعني تقول كده ان محمد وايمان واسراء طبعا هم طلاب بجامعه الازهر، وايمان كانت عايزه تقول حاجه. نعم، كنت عايزه تقولي حاجه تعلقي على كلامه. كنت عايزه اقول ان الفكره دي طبعا احنا مستمدينها من خلال زي ما قال محمد، من خلال المعاناه اللي بيعيشها الطالب الازهري، وان احنا مرينا بنفس المعاناه دي، وكنا عاوزين نجنب الطالب. انتوا عاوزين حد يساعدكم. احنا في نفس المرحله دي، يعني كل واحد فينا وكل واحده مرت بنفس المعاناه دي، ابتدت هي تبذل مجهود ذاتي في ان هي تبحث عن حد يعرفها هتبدا منين. طيب انا هبدا ازاي؟ انا حصل عندي فرق ما بين المرحله، حصل فجوه ما بين المرحله الثانويه والمرحله الجامعه، فانا مش عارف ازاي اتعامل مع الحقل الجامعي ده اللي هو حقل جديد عليا. مش عارف ازاي الدكتور هيفكر، ازاي انا هتعامل مع الدكتور، ازاي طريقه الامتحانات، طريقه الاسئله وهكذا. فاحنا بدانا ان احنا كل واحد فينا يبدا يبذل مجهود شخصي. بعد كده اتجمعنا وقلنا طيب احنا ليه ما نعملش فعلا مبادره، ومن خلال فريق المستقبل، من خلال فريقنا، ان احنا نعمل مبادره وفعلا نوفر على الطالب الازهري خطوات كتيره قوي ممكن تعطله وممكن تكون عائق في طريقه فعلا ان هو يحصل على الامتياز من الفرقه الاولى يعني. تمام. طيب الفكره جات لكم من المعاناه اللي انتوا مريتوا فعلا بيها. طيب ايه هي اهداف الكبسوله؟ اولا الكبسوله بتهدف الى تاهيل الطالب الازهري او الطالب الجامعي في المرحله الاولى من الجامعه اللي هي سنه اولى، تاهله ازاي يعرف يتعامل مع الحقل الجامعي ده، المرحله المختلفه اللي هو داخل ليها ازاي يقدر يتواصل معاها بشكل بسيط، ازاي ما يتاثرش ان هي يفتكر ان هي مرحله معقده او مش هيقدر يتخطاها او ده اصبح عائق في طريقه. لا، احنا موفرين له كل السبل اللي هو يقدر من خلالها ان هو يتخطى العائق ده في حياته، وان هو يتفوق من بدايه الجامعه. وكمان بنأهله لسوق العمل، لان الطالب مش بس مجرد شهاده بيحصل عليها، لا احنا كمان فكرتنا ان احنا بعد كده نأهل الطالب ده كفكره تيم مستقبل الازهر. ان فكره التيم نفسه ان هو كمان مش بس بيعمل ايفنت كبسوله ان هو يساعد الطالب بس للوصول للتميز في المراحل الجامعيه، لا هو كمان عايز يأهله ليصبح عشان يكون انسان
كويس في سوق العمل، انسان يصلح ان هو يدخل على سوق العمل وهو واثق من نفسه ومن قدراته، مؤهل، عارف ايه اللي مطلوب منه ويقدر ينفذه بشكل بسيط. مش كل الطلبة اللي موجودين في الجامعة عارفة ايه المطلوب منها او ايه الكورسات اللي تقدر تاخدها عشان تبقى مؤهلة للعمل اللي هي هتخرج ليه، او حتى ايه المجالات العمل اللي ممكن توصل ليها او هي ممكن تشتغل فيها. تيم مستقبل الازهر بيوفر ده كله. وكمان مبادرة الكبسولة دي كان فكرة معاناة زي ما قالوا زمايلي، ان هي كانت فكرة معاناة، يعني معاناة حسينا بيها، عشان كده حبينا نوفر لكل الطلبة المعلومات او قاعده المعلومات عن الجامعه وعن طرق الامتحانات والدكاتره وازاي الدكتور بيفكر وازاي الدكتور ممكن يحتاج الدكتور اسلوبه في الامتحان. كل حاجه بنوفرها له في ايفنت الكبسوله او في المبادره دي. تمام. طيب عايزه اسال محمد، عدد فريق اعضاء المبادره تقريبا قد ايه؟ 80 عضو. عدد فريق اعضاء تيم فيتشر تيم 80 عضو. 80 عضو. طيب ازاي بيتم تقسيم الادوار في المبادره؟ عن طريق الناس الاعضاء الجدد اللي جايين بنتعمل لهم انترفيو، وعن اساسه بيتم توزيعهم على المكاتب اللي هم 4 مكاتب: اداره مشروعات، بي ام، وبي ار علاقات عامه، و اتش ار، وام بي اللي هي العلاقات العامه والاعلام. وعشان نقدر نوصل ان كل واحد يقدر يشتغل في المجال اللي هو اتحدد له بالانترفيو كويس ويدي في المجال ده كويس، مش مجرد توظيف وخلاص. احنا مش احنا تيم يهدف للنجاح ورفع مستوى الطالب الازهري والنهوض بجامعه الازهر كلها. تمام. فلازم كل حاجه مظبوطه. تمام. طبعا انا يمكن كنت عايز اسالكم على حاجه، يعني فكره ان انتوا عملتوا المبادره دي، انا عايزه اعرف انت في سنه كام؟ ثالثه وتانية سنه تانية اعلام والتانية اعلام. اوكي. يعني ما فكرتوش بقى بعد ما انتوا هتمشوا وتخلصوا ان شاء الله وتنجحوا وتنطلقوا لسوق العمل، هتعملوا ايه في المبادره بتاعتكم؟ لا احنا بنرتب لده من دلوقتي. أيوة. يعني احنا دلوقتي لما بنعمل في الانترفيو بنطلب ناس من سنه اولى لسنه رابعه، بحيث ان طالب سنه رابعه يستفيد مننا في ان هو بعد كده هينزل، هو اسرع واحد او اللي هو اكتر واحد مؤهل ان هو خلاص نازل لسوق العمل. فانا ده بشتغل ان انا باهله ازاي يكون ينزل سوق العمل وهو واثق من نفسه، بعرفه الكورسات اللي هو عايزها، بحيث ان الطالب الازهري ما يكونش يعني يكون مطلوب في سوق العمل كده والشغل وكده. فانا بديله الكورسات اللي هو محتاجها، وفي نفس الوقت باسس طالب سنه اولى هو بيتهيألي الطالب الازهري بيطلب برضه، يعني هو زيه زي الطالب الكليات طبعا العاديه والكليات الخاصه برضه، يعني بس هي فكره ان بالعكس، يعني انا شايفه ان الطالب الازهري بيبقى الدراسه عنده اصعب. ايوه اصعب، بس هي الفكره دي تقريبا مش متاخده يعني بشكل صحيح، مش منتشره. يعني مثلا بتقابلنا مشكله، بنواجه مشكله ان هي الفكره اللي متاخده ان الطالب الازهري ما عندوش جديه، ما عندوش مثلا الجانب العملي مش بيركز عليه، اكتر حاجه بيركز عليها الجانب النظري. فطبعا احنا مطالبين كابناء ازهر ان احنا نغير الصوره دي، وان احنا فعلا نثبت الصوره الصحيحه او نعكس الصوره الصحيحه عن الازهر، ان الطالب الازهري لا بالعكس، ان هو بيشتغل على نفسه وبيشتغل على جامعته وبيطور جامعته وبيساعد زمايله وعنده حب التطور وبيحضر، لان هو لما يجي يتخرج هيشتغل. علشان كده زي ما قلت لحضرتك ان احنا بدانا نشتغل على سنه اولى حاليا. احنا عايزين ناس من سنه اولى، بنطلب من سنه اولى ان هم ينضموا لينا، وبنفتح باب للانضمام عن طريق الانترفيو طبعا، وبنفتح الفرصه ليهم، بنتيح الفرصه ليهم طبعا علشان هم يكملوا المسيره من بعدنا. تمام. طيب انا عايزه اسال عن الخطوات والارشادات اللي بتبقى موجوده داخل الكبسوله اللي انتوا سميتوها الكبسوله او المبادره بتاعتكم، واللي بتتم يعني تحت طبعا اشراف اساتذه الجامعه عندكم. تمام. اولا احنا خطواتنا الكبسوله هو كايفنت عاملينه لطلبه سنه اولى جامعه. احنا اولا بنشتغل دلوقتي على الفيسبوك، بنحاول نوصل لطلبة سنة أولى كلهم معلومات عن الكلية اللي هيدخلوها. في البداية هم طبعا لسه في البدايات ما كانوش يعرفوا هم أصلا داخلين على أي كلية. فاحنا كنا من خلال ان احنا عندنا 8 كليات، كنا المبادرة كانت قائمة على ال8 كليات دول. كنا طبعا هم 16 بنين وبنات، هم 8 بنين و8 بنات، كنا شغالين عليهم، بننزل دايما معلومات عنهم، معلومات شاملة عن الكلية، كل تفصيلة فيها، أدق التفاصيل عن الدكتور، عن المادة، عن طريقة الامتحان، عن طريقة المذاكرة،
كل حاجه بننزلها لهم في محتوى، كل كليه ليها محتوى خاص بيها. ده بدايه احنا كنا بنعمل كده. وكمان تقدروا تعملوه ازاي؟ يعني مثلا انت في كليه اعلام تقدري تقولي عن ده، يعني مثلا لو حد قرايبك ولا اختك ولا يعني هتحكي لها تقول لها والله ده انا فيه مش عارف ايه وكذا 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 والدكتور الفلاني بيعمل الكلام بتاعنا، لكن كلية تانية انت مالكيش احتكاك بيها، هل بتجيبوا بقى مندوبين منها مثلا؟ اكيد طبعا. احنا تيم الى الان هو 80 عضو، كل يعني الاعضاء كلهم مش كليه واحده. في اعضاء طبعا احنا اشتغلنا على ال8 كليات دول بالذات، لان ال8 كليات هم يتوفر منهم اكثر الاعضاء، يعني ان كل الكليات دي موجوده منها اعضاء. يعني اللي بيتكلم هو حد في الكليه، حد عايش الحياه دي، حد مارسها، حد مارس الماده دي وشاف الدكتور وشاف الطريقه. علشان كده احنا اشتغلنا على 8 كليات بس. لما طلب مننا كليات تانية احنا بالفعل كمان اشتغلنا عليها من الناس الموجودة عندنا ونزلنا لها محتويات. وكمان لسه المبادرة شغالة، يعني الى الان هي شغالة بس على الفيسبوك، مواقع التواصل اللي احنا بننزل لهم المعلومات كلها. بس هي لسه ليها مراحل تانية طبعا. المرحلة التانية هتبقى حفل استقبال للطلبة، وده هيكون يوم 25/10 بإذن الله. قبلها طبعا هننزل معاهم في التقديمات وهنساعدهم ونعرفهم هم هيقدموا ازاي وهيعملوا ايه. دي كخطوة تانية ان هي الحفل الاستقبال للطلبة. خطوة ثالثة طبعا للمبادرة ان احنا هنوفر لهم كورسات. الكورسات دي بيشارك معانا فيها طبعا اساتذة من الجامعة ومعيدين احنا تواصلنا معاهم، واوائل طلبة، اوائل دفعاتهم. دول هيوفروا لنا كورسات للطلبة طبعا. المرحلة الرابعة طبعا بعد الطالب ما خلاص هو اخد كل المحتوى عن الجامعة بتاعته وفهم كل المحتوى اللي هو محتاجه، هو مؤهل دلوقتي او ان هو قادر دلوقتي من خلال المعلومات اللي عنده ان هو قادر على انه يحصل على التقدير العالي طبعا بسهولة جدا. بس احنا كمان هنوفر له مذكرات لو هو عنده عائق مثلا في ان هو ما بيعرفش يلخص، ان الماده دي صعبه بالنسبه له. ده هيبقى طبعا المرحله الرابعه ان احنا هنشتغل عليها، ان احنا هنوفر لهم مذكرات وملخصات لجميع المواد اللي هم بتقف قدامهم واللي ما بتقفش كده. تمام. طيب يعني انا عايزه اعرف برضو منكم كده وتحكوا لي عن تجربتكم في مشاركتكم في النشاط ده، وايه اللي استفدتوه من ان انتوا شاركتوا في مبادره زي دي، ومش بس كده كمان اضافت ايه لشخصيته؟ انا اولا كان ليا واحد صديقي كان في التيم، حكى لي عن فكره التيم فانا اعجبت بيها بصراحه، فحبيت انضم للتيم. انا بحب العمل التطوعي والجماعي بس ما شاركتش فيه قبل كده، فشاركت معاه. وكانت اول مره ليا كانت في حمله انا انظف مدينتي تحت رعايه رئيس جامعه الازهر دكتور عبد الحي عزب. وشاركت معاهم فيها واستفدت كتير طبعا في كورسات حضرتها في المقر بتاع التيم بتاعنا، استفدت كورسات حضرتها واستفدت منها. دي فادتني على المستوى الشخصي في طريقة الكلام، في طريقة التعامل، في كل حاجة. لأن سوق العمل مش بيتطلب شهادتك ايه بس، بيتطلب انت مهاراتك ايه. شهادتك لوحدها ما بتكفيش. حتى لو جايب جيد جدا ما بيسألش عن جيد جدا او امتياز، اكتر ما بيسأل عن انت مهاراتك ايه، انت بتعرف تعمل ايه. فده كان التيم اهم حاجة اتعلمتها فيه، المهارات اللي انا اكتسبتها فيه واللي انا لسه هكتسبها، لان انا زي ما بفيد الطلبة اكيد في ناس اكبر مني في التيم بتفيدني، بيبقى اخوات لينا كبار بيفيدوني كمان كسوق عمل. انا خريج علوم، هتخرج معايا بكالوريوس علوم، انا معايا مهارات ايه، مش بكالوريوس علوم انا بعرف اعمل ايه. جايب جيد جدا جايب امتياز ما بتفرقش، المهم انا مهاراتي ايه، بعرف اعمل ايه. فانا بكتسبها من التيم عن طريق كورسات، عن طريق ناس اكبر مني بيفيدوني، اعمل كذا ما هو تعملش الفكرة كذا. يعني هو مش بس الكلية ومش بس الجامعة هي اللي بتحدد لنا مجال الشغل بتاعنا، ويمكن يعني ايمان قالت الكلام ده، يعني انا لازم اشتغل على نفسي، لازم ابقى قبل ما اجي اتخرج واقول ان انا معايا زي ما محمد كده بيقول ان انا اقول ان انا خريج كذا ولا خريج كذا ولا خريج كذا، بس هطلع كده اشتغل والناس بقى هتخطفني بقى والاماكن هتخطفني. واغلب كمان نظري، يعني اغلب اللي الكليه بتديه بيكون نظري، فلازم الواحد يعني بالظبط. وحتى يتعب يعني على انا نفسه. عايزه اقول لك على حاجه، وحتى الكليات العملي عايزه اقول لكل الشباب يعني رساله، ان مش بس الدراسه اللي انت بتاخدها مهما كانت الكليه بتاعتك ومهما كان ترتيبها في مجال الكليات والجامعات،
الا ان الواحد لازم ان هو فعلا يشتغل على نفسه، يعمل لنفسه زي ما محمد كده قال مهارات، بيتطور من نفسه. يبقى عندي مهارات، لان سوق العمل ما بيرحمش. يعني عندك هاخدك، اللي عنده اكتر منك هاخده. لا هو هو يعني في كام خريج بس مفيش ناس متميزين مين عندهم كتير. مهارات؟ فانا لو هاخد الخريجين يعني مش هلاحق بقى، في خريجين بالظبط. كتير جدا. بس انا طبعا اي صاحب شركه او اي صاحب مكان عاوز حد متميز، لان هو عاوز حد يفيده. لان انا لو يعني أنت تقدر صاحبه، تديني انا لو إيه؟ صاحبه مصنع ولا صاحبه شركه، هيتقدم لي واحد معاه البكالوريوس، وهيتقدم لي واحد معاه البكالوريوس وكورس في كذا وكورس في كذا وكورس في كذا هاخد وشاركت الأفضل في ثم كذا وعملت الأفضل. مبادره كذا. لا انا هاخد ده عشان ده احتك بالدنيا اكتر من اللي اخد يعني بس. هو هيفيدني اكتر. وده اللي بيحاول يوصله التيم. يعني التيم بيحاول كمان، تيم مستقبل الازهر بيحاول يعرف الطالب هو مطلوب منه ايه، يعرفوا ايه الكورسات اللي لازم ياخدها عشان يبقى مؤهل لانه يكون انسان في سوق العمل، انسان ناجح، انسان يحصل على وظيفه بطريقه سهله، ان هو الاكفأ على القياده، وان هو الاكفأ ان هو يخوض العمل ده. وكمان بتقول له وتوفر له ايه هي المجالات اللي ممكن يشتغل فيها، لان في ناس بيبقى عندها فكر ان مثلا انا خريج كليه كذا يبقى انا ما اشتغلش غير كذا بس. لا، الفكره ان احنا بنوصل له ايه كمان، ايه المجالات اللي ممكن تشتغل فيها بطريقه كويسه. احنا بنجيبه وبنشاور له على الطريق، نقول له هو ده الطريق الصح، انت هتمشي فيه على طول. يعني بنختصر عليه الطريق يعني بدل ما احنا لما يقعد عايشنا يخبط المعاناه. بقى ويدور على طريق صح. وفعلا كلنا يعني مثلا يعني بنتشارك مع بعض. يعني كلنا مثلا معظمنا عرف التيم وانضم ليه عن طريق مثلا واحده صاحبتي طب ما انت تحكي لي عن تجربتك بقى، احكي لي عن تجربتك واللي اضافوا للتيم او مشاركتك في المبادره، اضافت لك ايه لشخصيتك؟ والله هي اضافت لي حاجات كتير. اولا يعني ازاي انا انضميت للفريق كان عن طريق برضو واحده صاحبتي. بصراحه انا عايزه اشكرها وانتهز الفرصه واشكرها، لان انا فعلا كنت متعوده ان انا اشارك في انشطه وكده من الثانويه وانشطه تطوعيه في المدرسه وكده. فلما جيت الجامعه كنت بدور فعلا على حاجه شبه كده. كنت عايزه نفس الجو ده. ففعلا هي لما حكيت لي عن الفكره حسيت ان هي دي انا اللي انا بدور عليها، لان معظمنا عنده روح التطوع. بس انا بقى ازاي هوجه روح التطوع دي، هوجهها فين؟ هي الواحد لما المحظوظ فعلا هو اللي بيعرف يبدا منين او روح التطوع دي يوجهها فين. فلما انضميت فعلا للفريق حسيت ان في روح تطوع، حسيت ان في روح جماعه، حسيت ان احنا واحد. يعني كلنا بنشتغل على نفس هدفنا واحد. الهدف منزه عن اي يعني اغراض شخصيه. وفعلا احنا بنتمنى ونرجو ان احنا نستمر كده على طول، وان احنا نحقق الهدف اللي احنا بنسعى ليه، ان هو النهوض بجامعه الازهر، وان احنا فعلا روح التطوع دي نوجهها صح، ونساعد الطلاب والطلبه ونكون عون ليهم. وطبعا فالفكره والتيم ده فادني انا طبعا كاعلاميه باعتبار ما سيكون، لان انا واسراء جوه التيم برضو في مكتب العلاقات العامه والاعلام. فطبعا انا استفدت، بعتبره تدريب عملي ليا كاعلاميه. فانا استفدت، ده غير ان انا قبل ما افيد الطالب لما ببحث عن الكليه او الكورسات اللي مطلوبه منه طبعا انا بستفيد. فلان انا بفيد وبستفيد يعني، فاحنا مش بس الطلبه اللي احنا بنفيدهم، بالعكس احنا بنستفيد استفاده كبيره جدا يعني. تمام. كمان انا كمان مع ايمان، ان انا كمان واحده صاحبتي عرفت التيم ده من خلالها، وان هي قالت لي على تيم تطوعي. انا شغوفه بالعمل التطوعي وبحبه جدا، بس توظيف الشغف ده كان ازاي؟ ده كان كنت بدور عليها في سنه اولى دايما، ان انا الاقي فين يا جماعه التيم الكويس اللي ممكن اشارك فيه. وبالفعل لما كلمتني عن مستقبل الازهر، تيم مستقبل الازهر، حبيت الفكره جدا. ولما اشتغلت طبعا وبقيت عضو في مكتب العلاقات العامه والاعلام بقياده الدكتور احمد عباده طبعا، اتعلمت كتير من التيم. اتعلمت ازاي ان انا ممكن من خلال كليتي، ان انا ككليه اعلام، ازاي ممكن اوظف الحاجه دي، ازاي ممكن اشتغل انا في مكتب علاقات عامه واعلام، وازاي ممكن ابدع فيه، ازاي ممكن اطلع مهاراتي فيه، المهارات اللي انا ما كنتش اكتشفها عن نفسي، ما كنتش اعرف ان انا بقدر اعمل الحاجه دي. انا قدرت من خلال التيم ان انا اتضح لي ان انا قادره على ان انا ابدع في حاجات كتير في مجالي. انا داخله الكليه دي وانا بحبها، من خلال كمان التيم حبيتها اكتر لانه وراني مهاراتي وان انا قادره على الابداع. ده شيء في حد ذاته رائع يعني. واتمنى ان الناس كلها كمان تدخل وتكتشف مهارتها وتحاول مره واتنين، لان العمل التطوعي يعني من اسمى الاعمال. اكيد طبعا. يعني انا في النهايه بشكركم جدا وفخوره بيكم جدا. النهارده كان معايا اسراء امين، مشرفه قائمه على المشروع، طالبه بكليه اعلام، بشكرك جدا. بشكر حضرتك. وايمان محمد علي، مشرفه قائمه على المشروع، طالبه بكليه اعلام.
وايضا محمد عباس مغاوري، مشرف وقائم على المشروع وطالب بكليه علوم. بشكركم جدا، سعيده ان كنتوا معايا موجودين النهارده. وطبعا بشكر كل المشاهدين اللي تابعونا النهارده في برنامجنا برنامج البدايه. اتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا بحلقتنا النهارده، واتمنى تتابعونا دايما حلقات اخرى جديده وبرنامجنا برنامج البدايه.